السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. جبنا لكم اسعار السيارات لنهار اليوم. قبل ما نبداو، ربي يحفظكم، ما تنساوش تلحقونا 50 abonnés، 50 مشترك، و j'aime للفيديو باه تدعمونا. هذيك هي خدمتكم، خدمتنا ديما نحاولوا نقدموا لكم الافضل. قبل ما نبداو برك، اللي حاب سيارة ولا هكذا يحوس على سيارة خليها في commentaire، عنده نصيحة، اي حاجة خليها في commentaire. نبداو على بركة الله. عندنا سيارة فيات جراند بينتو la série 2013، السيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 77 حصان، ماشية 215 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك peinture ما فيهاش، zéro. الميكاني قالك الله يبارك. سعر البيع 182 مليون قابل للتفاوض، من ولاية الجزائر العاصمة برج الكيفان. رقم الهاتف 07 75، عفوا، 95 62 89 01. عندنا سيارة رونو كليو 4 dynamique la série 2013، سيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 75 حصان، ماشية 200 ألف كيلومتر، اللون رمادي. قالك نظيفة من الداخل ومن الخارج. قالك فيها raccord في l'aile أيسر avant و raccord في l'aile الايمن l'arrière. قالك هذا فيها موتور، قالك مليح، ما ينقص ما يسخن. سعر البيع 176 مليون، من ولاية الجزائر العاصمة زيرالدا. رقم الهاتف 05 42 05 51 94. عندنا سيارة بيجو 208 la série 2013، سيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDi بقوة 92 حصان، ماشية 332 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك سيارة نظيفة، ربي يبارك، moteur demi محطوط جديد، وقالك فيها l'aile avant و boîte caisse. سعر البيع 178 مليون، السعر ثابت، prix fixe، من ولاية برج بوعريريج. رقم الهاتف 07 79 14 50 31. عنا سيارة هيونداي سانتافي la série 2008، سيارة مازوت، فيها محرك 2.2 CRDi بقوة 150 حصان، ماشية 300 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالك موتور، قالك شوية فيه بيستون عيان. سعر البيع 98 مليون قابل للتفاوض، من ولاية عنابة البوني. رقم الهاتف 05 40 57 54 96. عندنا سيارة فولكس فاجن جولف 5 la série 2004، deux portes، سيارة مازوت، فيها محرك 2.0 TDI بقوة 140 حصان، ماشية 400 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالك سيارة bien، moteur محطوط جديد، ما ينقص ما يسخن، ماشي 120 ألف. قالك كلش réglo، climatiseur يمشي، كلش réglo. سعر البيع 83 مليون، السعر ثابت، prix fixe، من ولاية الجزائر العاصمة بابا حسن. رقم الهاتف 07 74 42 81 06. عنا سيات إيبيزا فيلي la série 2012، سيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 85 حصان، ماشية 270 ألف كيلومتر، اللون أبيض. موتور قالكم 9 على 10، لا تنقاص لا سخانة. la tôle قالك نقرة خفيفة في ال bassinet و la malle و des raccords. la suspension 8 على 10. الصالون مليح، قالكم الود مليح، vidange و la chaîne معودين جدد. سعر البيع 165 مليون قابل للتفاوض، من ولاية بليدة صومعة. رقم الهاتف 06 58 60 49 90. عندنا سيتروان C3 la série 2004، سيارة مازوت، فيها محرك 1.4 HDi بقوة 70 حصان، ماشية 385 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالكم نقبل نبيع ولا نبرز. سعر البيع 72 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية الجزائر العاصمة حسين داي. رقم الهاتف 07 79 67 63 23. عندنا سيارة شيري كيوكيو la série 2014، سيارة essence، فيها محرك 1.1 بقوة 68 حصان، ماشية 172 ألف كيلومتر، اللون رمادي. قالك فيها l'aile و montant. سعر البيع 62 مليون سنتيم قابل للتفاوض. من الجزائر العاصمة بابا حسن. رقم الهاتف 05 40 01 67 74. عندنا سيارة ليفان 320 la série 2011، سيارة essence فيها محرك 1.3، ماشية 284 ألف كيلومتر، اللون أزرق. قالك ليفان مليحة، فيها شوية صبيغة نتاع نقاوة، مكان choc، moteur ما يسخن ما ينقص، الباطة مليحة، la suspension لاباس، بنواز قالكم ملاح. سعر البيع 68 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية البليدة. رقم الهاتف 05 58 49 91 79. عندنا سيارة رونو كابتور ليكس la série 2013، السيارة مازوت فيها محرك 1.5 dCi بقوة 85 حصان، ماشية 236 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالك سيارة نظيفة، بانتورا قالك ما فيهاش، ميكانيك قالك الله يبارك. سعر البيع 185 مليون قابل للتفاوض، من ولاية الجزائر العاصمة جسر قسنطينة. رقم الهاتف 05 55 99 69 52. عندنا سيارة رونو ميغان deux Berry Extrême la série 2004، سيارة مازوت فيها محرك 1.5 dCi بقوة 80 حصان، ماشية 336 ألف كيلومتر، اللون رمادي. سيارة قالك موتور مريفيزي، مازال rodage، بنتورا قالك فيها les ailes arrière و deux pare-chocs، la suspension قالكم مزيرة، ربي يبارك. سعر البيع 78 مليون قابل للتفاوض، من ولاية وهران. رقم الهاتف 05 40 62 83 84. عندنا سيارة فولكس فاغن بولو sédan la série 2014، السيارة غاز فيها محرك 1.4 بقوة 85 حصان، ماشية 292 ألف كيلومتر، اللون رمادي. سيارة قالك الله يبارك، نقبل مبرز، قالك فيها قرعة غاز 2023، بنوات اللوالا جدد، la suspension مليحة، فيها قالك l'avant جهة شيفور، قالك هذا وش فيها. سعر البيع 200 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية بشار. رقم الهاتف 06 55 36 36 90. عندنا سيارة رونو كليو 4 la série 2013، السيارة مازوت فيها محرك 1.5 dCi بقوة 85 حصان، ماشية 250 ألف كيلومتر، اللون رمادي. قالك فيها غير capot محطوط على نظافة. سعر البيع 170 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية سطيف عموشة. رقم الهاتف 06 59 51 71 78. عندنا سيارة هايما فاستر la série 2013، السيارة غاز فيها محرك 1.1 بقوة 60 حصان، ماشية 200 ألف كيلومتر، اللون رمادي. سعر البيع 75 مليون سنتيم، سعر ثابت prix fixe، من ولاية الجزائر العاصمة بولوغين. رقم الهاتف 05 58 54 65 27.